السلام عليكم اخوان، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شلون اخباركم؟ اليوم نقلنا الطيور لان فقسوا كلهم، ذولاك الوجبة الرابعة نقلنا. فجبنا الطواير هنا كلها، هاي الطواير كلها جبناها هنا، حتى الايرانيات ذولا جبناهم، انطيناهم علاج حتى هم ماكو جسمهم يرتاح. وذولا الافحل، ذولاك الطواير هذول الافحل، هاي عندي واحد من الافحل مريض، ما اعرف شنو السبب، واحد مريض وانطيتهم علاج. هي انا انطيتهم علاج الفحل كلها، ما دام واحد بيه مريض هم يشربون من مي واحد، فاكيد متلقح. وطواير همي انا كانت وياهم الطواير هم اكيد متلقح، هم انطيتهم علاج، جاي انطيهم علاج. زين، لان خلصنا من من التسقيق مالتهم، فردناهم لان خلصنا من التسقيق مالتهم. الافراخ هذا واحد انطاكم عمره، هذا فرخ كلش حلو، فرخ كلش حلو والله. شوفه، هذا فرخ واحد ما اعرف، صبح الصبح يعني ما شفت مريض، صبح الصبح ميت. نقلنا الافراخ هنا، جبنا الافراخ هنا نقلناها وانطيتهم هم علاج، لان ما دام واحد منهم مات. هاي الافراخ شوف نقلتهم مكان الامهايات، نقلتهم هنا ايانهم، بيهم والله بيهم مرضى. يعني ذاك بالزاوية مريض شوية من هنا، عندنا واحد جوزي، ذاك الجوزي مريض شوية، هم انطيتهم علاج. هذا علاج كورس كامل 7 ايام. فرغت الاكل مالتهم، لان الاكل لازم نعطيهم غير شكل، بالعلاج نعطيهم غير شكل اكل. راح نعطيهم اكل خفيف حتى يساعدهم على الهضم. زين، وهذول شوفوا يعني هذول الصغار كلهم. هسه عندنا وجبة مفقسة، هسه اراويكم اياها. عندنا وجبة فقست، صار لها تقريبا 5 ايام، 4 ايام، 4 ايام الى 5 ايام. وجبة فقست، هسه اراويكم اياها. شوف هذه شوية ما اخوفهم. هاي وحدة، هاي فرخين. هاي وجبة ثانية، هاي فرخات ثانية هم امهاتهم نايمة عليهم. خلي اشعل الضوء دقيقة بس. هذه هم اماية، شوف نشيلها حتى تشوفون الافراخ. هاي الافراخ، هاي زوج همينة. افراخ الشكري اللي دائما كانوا يطلعون بدرنقات او جوزيات، هسه حاليا ما طلعوا بدرنقات جوزيات. شوف يعني، شوف شلون تعرف الفرخ مو بدرنق ولا شكري. شوف الفرخ موشم باسود، شوف الفراخ موشمه باسود. الفراخ من تكون موشمه باسود ما تطلع شكريات او بدرنقات، او يعني البدرنق دائما يطلع يعني منقاره ابيض. فذولا ما دام موشمات اذا ذولا مو بدرنقات، ما طلعوا بدرنقات. هذول افراخ السبيريات اللي انفردت. هاي الامه ما تقبل تقوم، جاي تتعارك وياي تقول لي هسه وقتك. هاي همينه قالبه الدنيا، هاي قالبه الدنيا ما تقبل تقوم. يعني شو اسوي؟ يا ما رخصش، بس المشاهدين يريدون يشوفون الافراخ يا معاده، بس شويه بس يشوفون الافراخ. رحمه لوالديك ما تقبل، ما تقبل. فلازم شو نسوي؟ لازم نقولها من رخصتك خلي نشيلك شويه، من رخصتك بس شويه بس، خلي يشوفون الافراخ. هذول الافراخ مالها، خلي اشوفكم اياها بالضبط شويه. هاي افراخ ذولا اخير شي فقسوا، ذولا صغار اخير شي فقسوا. هذول المفروض يطلعون، يعني المفروض يطلعون كلش حلوات. يعني هاي فرخ مالها وفرخ مال غير طيرة، فرخ مال غير يعني غير حمر من وجبتين صارت. هذا كل اللي عندنا اليوم، لان ما عندنا محتوى كبير. فدراويكم ذولاك هذول الوجبة، هاي الوجبة الرابعة كلها بيضة ونايمة على البيض. نقلنا البيض مالها، شوف هذا بيضها 10/6،
يعني بيضة و10 6 تقريبا. يفقس بين 28 إلى 30، 18 يوم، 28 إلى 30 6 يفقسون ذولا، المفروض يفقسون. فنشوف شنو يصير. وانتم همين اذا عندكم تعليقات، اذا عندكم شيء، اذا عندكم اسئله استفسارات تقدرون تسالونا همينه واحنا حاضرين. اخوان دعمونا باللايك، لا بدون امرا، وانما يعني حسب الواحد اللي يعجبك المحتوى مال الفيديو ادعمنا بلايك، باشتراك، لان راح تزيد الفيديوهات. هسه احنا راح نطير هاي الوجبه تطلع راح نطيرها. فالبارحه ما قدرنا نصور، اول البارحه ما قدر لان مطر دق ما قدرنا. فهسه ان شاء الله ايام الجايه نصور لكم المحتويات ونشوف الله كريم شو يصير. ومودعكم بالله.